سبب خطير ومجهول عن الفشلة والعيا عند بزاف من الجزائريين، والناس ما تعرفش هذا السبب، وهذا السبب خطير. Donc تبع الفيديو راح تفهم يعني معلومات كبيره. الحمد لله، الفيديوهات اللي راني ندير هذه الايامات الاخرين كاع تجاوزوا مليون مشاهده في الفيسبوك وفي التيك توك. الحمد لله، هذا توفيق من الله. اذا باش ما تراتيش les vidéos، دير abonner من الفوق، d'accord، باش تتبع كاع les vidéos، partager وبعث للناس كامل. ما تنساش بلي راني مشارك في المسابقه تاع احسن مؤثر طبي. Donc تلقى في التعليقات وتلقى في العنوان من الفوق، عكز عليه وشارك وصوت عليا، d'accord. هذا السبب الخطير donc لازم نحوسوا عليه في الحالات الاتيه. Donc نقول لكم واش هو هذا السبب. الناس اللي عندها الفشله بزاف تقول لك: انا طبيب نرقد في الليل، بصح كي نوض الصباح كي شغل ما رقدش. كاين انسان واحد اخر يقول لك: انا في النهار كي نوض ونروح للخدمه تاعي نقدر نرقد، tellement من العيا ندخل la salle d'attente نرقد. هذا الاسباب، الاعراض تاع هذا السبب، donc نتكلموا عليه هذا المرض. كاين اللي يشخر بزاف في الليل، les ronflements. Donc جميع واحد تلقاو عنده هذه الاعراض، بعثوا له هذا la vidéo، اقسم بالله غير vous pouvez le sauver ان شاء الله. Donc قلنا يجخر في الليل، la somnolence diurne، معناتها يعيا في النهار، d'accord، يحب يرقد بزاف. كاين اللي يرقد وينوض الصباح يحس روحو بليك ما رقدش. كاين ناس اللي عندهم مشاكل، تلقاهم عندهم مشاكل جنسيه ايضا، خاصه عند الرجال. واش هو هذا المرض؟ هو le syndrome d'apnée hypopnée obstructif pendant le sommeil، le SAHOS بالعربيه. كيفاش نختصروه؟ هذا المرض واسمه ضيق التنفس في الليل. Donc كاين هذا المرض، باش نشرحوه بطريقه مبسطه، كاين بزاف الناس يصرى لهم ضيق التنفس في الليل. كيفاش يحس؟ كي يرقد يتنفس، هو راهو يتنفس، في بالو راهو يتنفس normal، بصح تحبس له la respiration، apnée، تحبس له. Donc في الليل المراه تاعو، ولا الا كان المراه الراجل تاعها، يقول لها راهو يتنقطع لك النفس في الليل. وهذا السبب يعني راهو شائع، راهو غير يزيد، والناس راهي تعاني منه وما على بالهاش. هو سبب من الاسباب الخطيره تاع واحد امراض القلب، les AVC، l'attaque cardiaque، يقدر يدير le diabète، يدير le stress، d'accord. قلنا يدير مشاكل جنسيه عند الرجل وعند المراه. اذا كيفاش حنا واش لازم نديرو؟ اذا جميع واحد عنده هذه الاعراض، جميع واحد عنده هذه الاعراض لازم ي demander le médecin généraliste تاعو يبعثو لل pneumologue، ولا يروح directement le pneumologue باش يدير له un appareil يشوف ولا كان عنده le SAHOS هذا، parce que عنده العلاج. Le SAHOS العلاج تاعو واش هو؟ اول حاجه c'est le changement de la vie تاع الانسان. الانسان لازم ينقص في الوزن، لانه هذا le SAHOS، ضيق التنفس ولا l'arrêt de ولا l'apnée du sommeil، يكون خاصه عند الناس اللي عندهم الوزن زائد والرقبه تاعهم يعني تلقاها قصيره وتلقاها كبيره، وعند الرجال وعند النساء، d'accord، يصرى لهم هذا le SAHOS. Donc لازم ينقص في الوزن، هذه حاجه يعني ما فيهاش يعني هضره. والحاجه الثانيه لازم يدير ce qu'on appelle l'oxygène في الليل، يديروا له l'oxygène. C'est un appareil ماشي كيما l'appareil اللي كانوا يديروه في الكورونا ولا، mais هذا à pression positive. Donc يركبوه له هنا. انا راني نبسط في الامورات باش كاع الناس تفهم، هادو c'est des vidéos لعامه الناس. Donc يديروا له un appareil d'oxygène يعني، وراح هذا الشيء يساعدوا في التنفس باش يفتحوا له les voies respiratoires في الليل. كي يضيق عليه التنفس، هذيك la pression positive تفتح له les voies respiratoires. اقسم بالله غير سبب شائع، ولا غير تقدر ت sauver الناس كي تبعث له هذا la vidéo. ابعثها للناس اللي عندهم يجخروا في الليل، مراه ولا راجل، même les jeunes، تسمى jeune 15 سنه، 20 سنه، 30 سنه وطلع، اللي يجخروا في الليل، اللي يقول لك: انا يا طبيب راني نرقد، بصح كي نوض الصباح شغل ما رقدش، واللي عنده الفشله بدون سبب. تلقى الانسان راه عند الطبيب، دار les analyses، دار les radios، في الليل تبان له راهو يرقد، بصح مازالو فشلان. Donc لازم عليه يروح يدير البحث est-ce que عنده le syndrome d'apnée du sommeil، d'accord. جميع واحد عنده الفشله بدون سبب. يروح يدير l'exploration du syndrome d'apnée hypopnée obstructif du sommeil. J'espère que تبارطاجيو هاد la vidéo partout في les réseaux عندكم. قلت لكم ما تنساوش تابونيو في la chaîne باش نسمعوا غير les vidéos اللي يعاونوكم في الصحه تاعكم. Merci المساعده تاعكم pour l'aide وكاع الناس اللي يساعدوني. وما تنساوش رانا 400 الف متابع، الله يبارك، ربي يوفقكم. هذا بفضل جميع الناس اللي راهم يشاركوا الفيديوهات. ربي يعينكم والسلام عليكم وتحيه الجزائر.